طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. وانا طبعا يوسف علي شوشين، حرفي، وطبعا عمري 55 عام. والصنعة هذه خدتها عن والدي. طبعا والدي حتى هو كان حرفي هنا في السوق، ومارست الصنعة هذه لعند تاريخ الساعة هذه. وبالنسبة لي الصنعة هذه لو يعني يفضل أن تكون في لها مدارس خاصة يعني، ويتعلموها طلبة وأجيال قادمة، يكون أفضل. يعني بدت الصنعة تندثر وما عادش فيه حتى من يقدر مازال صنايعي يقدر يباشر. وبالنسبة للصنعة هذه راهي هي صنعة النحاس، هذه صنعة أجدادنا وبهاتنا. بالنسبة لي أنا طبعا نخدم في دروة وفي يعني زخارف إسلامية وزخارف رومانية. إيه بالنسبة للنحاس طبعا خدمتي أنا أكثر شيء دروع، وكان في تصميمات يعني اللي طلب الزبون. وخدمتنا حاليا تقدر تقول يعني بسيطة شوية، على أساس ما فيش رواج وما فيش نحاس. والمشكلة احنا عندنا في النحاس هو اللي ناقص عندنا هلبة، وفي نفس الوقت غالي. كان زمان سعر وتو أصبح سعر ثاني، يعني حتى الزبون ما عادش يقدر يستطيع أنه يشتري القطعة اللي كنت نبيع فيها هنا ب40 و50 جنيه، أصبحت ب200 و300 جنيه. فهذا الشيء اللي قلل عليها الصنعة هذه. وإن شاء الله ربي يحسن الوضع ويحسن البلاد ويحسن الصنعة. بالنسبة للحرفة هذه الصناعة التقليدية هذه طبعا من الصغر تعلمتها وورثتها طبعا من أجدادي من جد الجد. ويعتبر قصدي معنا الصنعة احنا مارسنا فيها وقعدنا فيها، يعني تعلمنا الصنعة وبدأنا نخدمه، يعني بدأنا نورثوا فيها يعني من واحد لواحد. يعني معنا قصدي تلهوا حتى بالصنعة هي. احنا يعني قداش احنا إذا ما قضينا مع ابهاتنا واجدادنا والصناعيه نتاع السوق كلهم حتى احنا ماشيين، لكن نبوا نخلوا ورانا زي ما خلوا معناها ابهاتنا والصناعيه نتاع السوق كلهم رحمه الله عليهم، ان هم خلوا من وراهم علمونا الصنعه. حتى احنا ماذا بينا نخلوا ناس ورانا اولادنا. مش ضروري حتى اولادنا، حتى مثلا قصدي كان في حد عندنا يبي يتعلم يجي يتعلم ماذا بي، لكن تو كلهم شنو ماشي يبي يلبس يديه، لا بيروح مثلا حوايج عند دائرات يقول لك لا انا ماذا بيا مرتب وخليني في حالي، فهمتني. لكن نجي نشبح المستقبل نتاعي، شنو المستقبل؟ مستقبل البلاد نتاعنا والوضع اللي احنا فيه حاليا تو انه شنو ماشي للانقراض. سوق النحاس كان ما يوقفولاش ويحطوا يديهم في يد بعضهم، ومن وزاره من النقابه لوزاره الصناعه التقليديه لكلها تنحوا الدوه الزايده نتاعنا معرض، وان اللوكلك هذا الزايد اللي يديروا فيه جيني تعال ادعمني بس ما نبي منك شيء. ادعمني مش ادعمني انا بفلوسي، ادعمني انت شن تبي شن ناقصك. والله نبي المواد الخام تاعي شنو قصديري حاسي فحمي الدورات نتاعي هذو مايا، يعني حاجات المتطلبات اللي نبي نخدم بها نجيبها انا فلوسي بفلوسي انا كنت ادعمني باش ادعمني سهل لي الامور اني كيف نجيب حاجتي وتوصلني لهنايا